هاي مو 25، هاي 25,000. شوفها، اتحداك اذا تعرفها مزوره يا مو مزوره. يلا، شلون تعرفها مزوره؟ بيها شغله بسيطة بالقلوب. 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 إيه. شلون بالقلوب؟ عمو والله بيها شغله بسيطه، يعني اذا ما تعرفونها انتوا المتابعين، اذا ما تعرفون خلي like، خلي like يا خلي like خاطر ربك والكعبه. ولا بلاش، شنو؟ اي والله like ببلاش، ما بقى لنا شيء على 100 K، شو ما بقى لنا على 100 K. شوفوا، اذا تعرفون، اذا تريدون انزل لكم شلون تعرفون هاي ال 25 مزوره، ال 50 شغله بسيطه. مو تقول له شوف الحصان، هاي قديمه هاي، ما تقول له شوف الحصان وباع على الحصان خاف هاي مزوره. لا، انا مرة والله العظيم انا مرة مشوا عليه 50 مزوره، 50، 50,000. وال 50,000 هسه هاي المصمته، اذا ما تعرفون بيها هم اعطيكم طريقه كلش حلوه. هسه عندي 50,000، والله خلينا نشوف، ما عندي 50,000، بس خليني اراويكم بالكت. والله عندي 50,000، وينها؟ ما عندي 50، ما عندي 50. كان راويتهم. انا اعلمكم شلون طريقة تعرفون شلون مزورة. اذا تحبون اكتبوا لي بالتعليقات، انزلكم مقطع فيديو ثاني اعلمكم على هاي شلون مزورة. وهاي يقول لها نشوفها بالقلوب، عود على الحصان. هذا الحصان، وين الحصان؟ ما يبين. بالقلوب. وين؟ بالقلوب. بالغلوب شباب يقول. يلا يا شباب، اشتركوا لنا بالقناة وخلي like، like، لا تنسون ال like. تحبون هذا الحلقوم؟ حلقوم لاهل الحلقوم. خطيئة هسه هذاك خطيئة، هسه اكو واحد جايبه على المقطع فيه يقول كنا اكل هاي الحلقومة، اشتهيت اكل هاي الحلقومة. هاي ترى هاي باع هاي ال sneaker، هذا sneaker المارس هذا ب1000 دينار، ترى مو عبالكم نفس قبل ب 500 دينار، لا صعد. باعوا هذا الكاكاو الخالص. ها تراهم كاكاو عمار لو يا كاكاو، هذا يا كاكاو عمار. سوي تاكل عمار، بل خلينا نشوف كم واحد عمار باليوتيوب. هذا يا هو. هذا كاكاو. كم واحد عمار باليوتيوب؟ خلينا نشوف. وهذا النوع الثاني. سوي تاكل عمار، قل له لك هذا هم عمار. خرب يومه، شو عمار؟ شنو هذا؟ كله عمار. سوى حمودي، سوى علاوي، سوى كاظم بشا. والله هاي طيبه، هاي فد طيبة شباب، بالدهن الحر، هاي بالدهن الحر. ها. كلش حلوة هاي، مو بيها حالات، يعني حالات غثيثة، يعني تنقث من الحالات، لا. يلا شباب، ترى طولنا بال100 K. اشتركوا بالقناة حبايب، احنا عرفنا التيك توك على مودكم والله، لان التيك توك صارت.